على المجال البيئي. ها هو الوصف ديال سيما، ما عطاوناش البحث على اشنو المدار ديال. حنا شفنا المميزات، حنا عطاونا شرحوا لينا كيشكروا في سميتو، قال لك سيدي الوقود وهذا الشيء وهذا الشيء وهذا الشيء غيدوز بالنفع وغيدير غينظف المحيط من هذه الاطارات غادي. قال لك سيدي حنا غنساهموا باننا غادي نحرقوا هذاك الزبل اللي كاين في العالم كامل غنجمعوه حنا نحرقوه. قال لك سيدي حدهم ميزان فهمتي كنشكروهم دابا هما كيشكروا لينا في المشروع ديالو، ولكن واخا شكرتي على الاقل غنقول كاين واحد الاضرار مترتبه، كاين هاد التفاعلات ما داروش لينا الجانب السلبي. ما كاينش ما بينوا لينا حتى شي حاجه، وهما الهدف ديالهم حنا مع الاستثمار وخصوصا الاستثمار المغربي. حنا ماشي ضد الاستثمار انه بالعكس، حنا بغينا الاستثمار يكون وبغيناه يوقف على رجليه وبغينا، ولكن في شروط معينه وفي ضوابط معينه اللي كتحترم البعد القانوني وكتحترم البعد الانساني. لان كاين واحد الشروط انا انت كتربح، ولكن راه كاين جوانب اخرى اللي غاديه من انت كتربح، راه ضروري واحد السيد راه غادي يتقاس ولا يتضرر. وهذا الشيء اللي ما حطاتش في عين الاعتبار شركه اسمنت الاطلس. سبق حنا دابا في وجهه النظر ديال الشركه حنا درناها. اذا سبق سنه 2013 كان واحد القرار ديال الوقود البديل. قال لك سيدي غيديروا واحد الفحم الحجري، داروا بحث اش بغاو يديروا. هذا الشيء 2013 وبدا في اواخر 2014 قال بغاو يديروا الفحم، بغاو يديروا لنا الوزيني يخدم واحد الفحم احفوري، واحد الفحم عنده الطريقه ديالو كيخدم شاربون. هو الشاربون. اللجنه دار البحث عندنا هنا في 3 الاولاد وما تقبلش ليهم، ما قبلاتوش اللجنه لان ما كاينش الشروط اللي خاصه يتخدم فيها هذاك الشاربون، ما كايناش الشروط ديالو. اذا بينا دابا كنستاذوا بقرار عاملي تيقول لك ما بقيناش في الشاربون عند المستوى. دابا رجعنا الوقود ادنى مستوى في الوقود هو انك تستعمل النفايات. رجعنا ما بقيناش في الشاربون، ولينا رجعنا للنفايات اللي عندها واحد التاثير وغير معتمد في دول وفي اللي ولات دابا الدول كتخلص من هاد الافراد. جاوبوا وطبقوا في 3 الاولى. نتمنى الفكره انها وصلت لكم. وبالمناسبه كنشكر الحضور وكنشكر رغم ان توجهت الدعوه لبعض المنتخبين. بالمناسبه كنشكر فعاليه الجمعويه اللي حضرات وجات واستيعاب الصدر ديالها ولبات الدعوه، وبالناحيه هذا كيدل على المسؤوليه اللي على كتافها. وكنشكر المنتخبين الاخت فاطمه حجوبي ولا الاخ نائب رئيس المجلس البلدي الصديق الوداسي، كنشكرهم على الغيره ديالهم وعلى الحضور ديالهم وعلى تمثيل المجلس. وكنشكر ممثل السلطه اللي جا في شخص السيد محمد مكتوم. قبل ما نفتح التدخل بغيت نقول بان جمعيه البيئه انطلاقا من مسؤوليتها دعت لهذا اللقاء لان وتدق ناقوس الخطر. راه الخطر على الابواب، والخطر كما قلنا راه ماشي غيضرر شي وشي ما غيضررش. دابا راه الضرر غيساعو، وما تقولش هذا راه عنده املاك ولا هذا فقير ولا هذاك سميتو، بالعكس سيتضرر المثقف والفقير والغني والجميع. ابنائنا في خطر ومستقبل هذه المدينه راه في خطر. نتمنى ان يشوفوا المسؤوليه وتحيد الاعتبارات الاخرى، لان حنا عندنا حتى مشكل مع سمات وما عندناش حتى شي حاجه، رغم ان كاين واحد الحيف ديال الحيز ان الناس ما تعاملوش معنا مزيان، تعتبرونا
دايرين حائط برلين، ما كاين لا علاقات لا حسن الجوار اللي خاصو يدار. ولكن حنا ماشي مشكل، حنا الاهم والاساس هو انهم يحترموا معنا المبدا الانساني، ويحترموا لنا جانب السلامه الصحيه، ولا بغاو يشتغلوا في اطار كاين الدوله عندنا راه كتحمل مسؤوليتها في الجهات المختصه اللي كتراقب المردوديه ديال هذه المؤسسه الاقتصاديه الكبرى. بغيت نمر مجموعه من الملاحظات. جمعيه نزاله دارت واحد جرد، واحد التعرض، وهذا التعرض فيه مجموعه من الملاحظات، وهذه الملاحظات نتمنى سعه الصدر ديالكم. سلام. بالنسبه للملاحظات، كانت واحد الملاحظات تقنيه، رغم اننا حنا راه ما تنعرفوش، ما عندناش مختبرات، راه في اطار هذا هو المجهود اللي عطانا الله، راه ما عندنا لا مختبرات، ما عندناش الجانب المالي اللوجستيكي ولا الوسائل الكفيله ولا حتى شي حوايج باش اننا نتصداو او اننا نمشيو لواحد الخطط ولا واحد الجانب اخر في السياق العالمي. حنا ما عندناش معلومات، وكاينه ضبابيه وكاين تعتيم سواء مقصود من جهات معينه سواء عن حسن النيه، وانا كنظن ما كاينش حسن النيه، لان مادام كنشتغل ومادام الدستور المغربي كيتيح لنا اننا حق الوصول للمعلومه وحق الوصول الى شنو كيجرى في داخل الوطن، حنا غائب المعلومه، غائب دفتر التحملات، غائب مجموعه من الحوايج اللي خاصها تكون في العلن ديال الشركه غائبه او مغيبه. بالنسبه للجمعيه تاسست، كانت جوج محاولات ديال جمعيه البيع. تاسست جمعيه 2009، كانوا فيها من الاخوه، مجموعه من الاخوه هزوا على العاتق ديالهم انهم يناديوا على الدفاع عن البيئه. مع الاسف المشاكل اللي كانت وقعات توقفات ديك الجمعيه، من وراها مباشره تم تاسيس جمعيه نزاله 2011 مباشره بعد عامين ديال تاسيس ديال جمعيه البيئه الاولى. تم تاسيس جمعيه نزاله. جمعيه نزاله دخلت في واحد السياق انطلاقا من خدت شكايه من عند الساكنه المجاوره، حيت الجمعيه ما يمكنش تتحرك الا كانت عندها واحد الشكايه ولا واحد طلب من عند جهه ما. تحركات بناء على شكايه مقدمه من ساكنه الجوار ديال المصنع، وحاولت انها تدق جميع البيبان. بالفعل راسلنا الجهات المعنيه، جلسنا مع السيد الوالي السابق، جلسنا مع الوالي اللي سبق منه، جلسنا مع الكاتب العام، درنا جلسات حوار مع مسؤولين على البيئه، مع مسؤولين على الوكاله، مع مسؤولين على وزاره التجهيز، وديما كيطمئنونا، ولكن من وراها ما تيكون حتى شي حاجه. جات لجنه وحدات مجموعه من الاضرار، على الرغم ما كاينش ممثل الساكنه ولا حتى الجمعيه. جات لجنه جايه من الرباط، جات لعند الساكنه، شافت دارت الرابور ديالها، ولكن ما كاين لا ممثل ديال الساكنه اللي غيمثل الساكنه في هذاك الرابور، ما كاينه تمثيليه ديال الجمعيه على المجتمع المدني. ودارت الرابور اللي بغات ومشات. كيجيبوا لنا واحد المكتب ديال الدراسات اللي دايره مع اتفاقيه جانب مالي، هو مكتب الدراسات راه معروف LD2. هذاك المكتب كيجي كيدير واحد البراكه كيحطها تمايا مكتبها قدام الساكنه. حنا ما عمرنا توصلنا لا بنتائج، ما شفنا شي حاجه، ما كاين حتى شي حاجه. كيجيبوها، وحتى الوضع اللي كيوضعوه في اتجاه ديال الريح كيكون عكس الريح اللي خاصو يكون. مجموعه من الحوايج والتلاعبات. انتم راه ربما الدري الصغير تسولي تقول له سيمات، كيقول لك اشنو هي سيمات وشنو الالعاب والمؤامرات اللي ما كناش كنعرفوها حنا في البلاد ديالنا، ولينا كنداولوها. نظريه المؤامرات ومجموعه تطول على الخروقات اللي كاين. لا يعقل ان مصنع بثلاث الاولاد ينسب لمدينه بعيده ب 14 كيلومتر، وباش تعرفهم حتى في التقرير ديالهم دايرين 7 كيلومتر. واش دخلنا عليكم بالله وخاطر ما نعرفوا الحسب؟
واش دابا الوزين بعيد على بن حمد ب7 كيلومتر؟ ما يمكنش. هذا التلاعب، الوثائق شكل والواقع شكل اخر، هذا هو المشكل. وحنا على الرغم اننا درت ملاحظه وكنعتذر ربما طايش مني، ولكن راه غايتني الفيض. انا طالبت بان العامل ربما يتحمل مسؤوليته، ولكن انا ماشي ما مؤهلش، ولكن كانت عندي ملاحظه ان العامل يلاه جديد، باقي شهر وباقي ما جاش دار معنا اللقاء التواصلي اللي خاصو يدار مع الثلاث الاولاد، مع المجلس المنتخب ومع الفعاليات الجمعويه، ووقع على هذا القرار اللي خطير. وقرار اللي خطير نتمنوا انه السلطه المحليه انها تحيل عليه الواقع كما هو، وبانه يستحيل هذا القرار ضف الشروط اللي كاينه حاليا، لان الشروط ما تغيراتش. السمات ما دارت حتى شي حاجه، ما دارت لا شريط اخضر، ما دارتش الالتزامات ديالها. غادي باش ما نشدكمش الاخوان، وكاين بعض الاخوان باش نفتح لكم انتم المجال باش يطيب للمكتب المسير للجمعيه. هذا التعرض اللي دارت الجمعيه دابا وتعرض تقني، يطيب للمكتب المسير لجمعيه نزال للتنميه والمحافظه على البيئه بالولاد ان يتقدم بملاحظات بسجل البحث العمومي حول مشروع اعاده استعمال نفايات لاستخراج نفايات الطاقه الحراريه بمصنع سيمات على الشكل التالي. منذ القرار العام 17148 بتاريخ 19/2013 القاضي بالبحث العمومي حول استعمال الوقود البديل بالمنشأة الصناعية سيمات، والذي جرى تعطيله لأسباب موضوعية من قبل اللجنة الجهوية للبيئة، لم يتغير شيء في الواقع. من نهار داروا لنا ذاك القرار ورفعته اللجنة، شنو اللي تغير؟ شنو المواصفات اللي غيرتها الوزير؟ ما تغير حتى حاجه، الواقع هو الواقع، وبل اسوأ من ذلك. لم يتغير شيء واقعيا، بل على العكس الامر زاد سوءا وتدهورا. بالنسبه للموقع، الموقع ديال الوزين ديال المنشاه من المسلم به ان تشييد هذا المصنع بقلب تجمعات سكنيه كان خطأ اداري تقديري فادح ومكلف. انا كنسطر عليها وكنقولها وتتقولها جمعيه البيئه بان نهار توضع الوزين كان خطأ اداريا تقديريا فادحا ومكلف. غيترتب مكلف صحيا وفي الاضرار الاقتصاديه من هنا لقدام، وسيكون مكلفا للدوله. الدوله بغات تربح من هذا المشروع، بالعكس غادي يحدد لها خسائر فادحه على مستوى الاقتصاد ديالها وعلى مستوى الصحه ديالها. بالنسبه مكلفا ويتعارض مع المقتضيات القانونيه والانسانيه. قانون التعمير كيقول لك خاص المنشاه تبعد على التجمعات السكنيه الحضريه، هذا قانون التعمير 12/00. اش كيقول بان خاص المنشات تبتعد على التجمع السكني الحضاري بلا باز ديال 15 كيلومتر. اذا حنا كنشوفوا المنشاه هي في القلب ديال فين هو 15 كيلومتر 75. اذا حنا وملي كنجيو للبحث تلقاو بان الناس ما كاينينش في الخريطه كاع مسوحين. الناس نهار تحط الوزين الناس ديال ساكنه النزاله القرابه ديال سيمات راه قالوا بعيد على بن حمد 7 كيلومتر، ما شدوش 3 والدار البيضاء 95 كيلومتر. ولاش دايرين البحث والبلديه ديروا الدار البيضاء؟ مشيو ديروا الدار البيضاء يشوفوا التاثير ديالها. حنا ها هما ساكنين وما عارفينش ما شدوش البحث بلديه الولاد، ما شدوش لينا حتى ما كيعترفوش ببلديه الولاد. يقولوا مع العلم ان النزاله والشرفاء ولاد ورايا اقدم تجمعات سكنيه. نهار كان التجمع السكني ديال 3 ولاد راه في اطار بحث. تاريخيا كان الناس فين جات عمرت في البلاصه اللي عمرت فيها، عمرت في النزاله. النزاله العمر ديال الناس اللي فيها كيوصل تيفوت 3 القرون. ولاد بوريه راه عندهم 4 القرون وما يزيد. 4 القرون ولاد بوريه، والنزاله 3 القرون وما يزيد.
وهاد الناس ما متعرفينش جاو في لحظه باش يحطوا الوزين ديالهم مسحوا الناس اللي تاسست عليهم 3 الاولاد. هي النزاله، لان الناس جات نزلت النزاله عادت توسعوا وتفرعت مدينه الاولاد. بالنسبه يتعارض مع المقتضيات القانونيه كما قلنا والانسانيه، وعلى اعتبار المنشاه مركب صناعي كبير يتضمن جميع العمليات من استخراج والتدوير والانتاج والتلفيف والتوزيع وسط تجمعات سكنيه مهمه وعلى مساحه شاسعه 100 هكتار. راه ماشي وزين فيها، راه في جميع العمليات، فيه الحفير تم والاستغلال تم والتلفيف تم والتوزيع تم، ماشي راه مركب. بالاضافه الى ان موقع المنشاه هو عالي، الموقع ديال المنشاه عالي جدا، جا في واحد البلاصه اللي جات عاليه، وهذاك العلو غيكون عنده تاثير اكثر ووقع ديالو كبير للغايه. بالنسبه للمسافه حددناها جوج الحوايج اللي كيتعتبر، جوج الحوايج: التجمعات السكنيه والمرافق العموميه. بالنسبه للتجمعات السكنيه، حيث ان المنشاه تقع فوق رؤوس الناس وتلامس منازل بحي النزاله بالولاد. اقرب منزل للمصنع بالتحديد بالعباره عبرناه بالاستنتاج هو منزل اللي يعود لعائله حرمه 75 متر من الوزين للدار 75 متر. عندنا اش كيتحدثوا هادو، اش كيقول لي 7 كيلومتر يعود لمنزل ومنازل عائله الخواتري ب 80 متر، وعائله نصر الله في حدود 100 متر، وعائلات في حدود 200 متر مثل الشاوي وغيور وبيض وحسني والى اخره. اما في حدود 400 متر مثل عائله الودادسي وعائله الحجوبي وعائله ودادس والى اخره. حنا عطينا امثله باش ما يكونش لك الواقع شكل. وهاد الديورين تزادوا، كانوا قبل السيمات ولا من بعد السيمات؟ الديور كانت قبل السيمات، والسكن ديال الحرمه راه سكن طيني، السكن ديال الناس ديال النزاله وديال هذوك الناس كانت معمره تما، وناس منازل ديالهم من القديم، ماشي كانت عاد جاو لم تحداها، بالعكس المنشاه اللي لم تتحداها. بالنسبه للمرافق الاداريه، حيث ممنوع منعا كليا احداث منشاه بهذه المواصفات حدا مؤسسات عموميه. حنا سيدي المؤسسات العموميه عندنا اطار كيلومتر ونصف، وهما الحد اللي معطيهم 5 كيلومترات، هذا كاقصى تقدير. حنا ندير المؤسسات بالنسبه للجامعات ماشي في الحضاره، ما كنهضرش على الحضاره، معطيهم في القراوي. مثلا المدرسه اللي كانت بعيده عليهم، مدرسه في القراوي في الجامعه قرويه، خاصها تكون بعيده من الجامعه من الوزين، بعيده عليه ب5 كيلومتر. وتخيل معايا فين جات ثانويه العيون. ثانويه العيون ما بين 700 حتى 600 متر، ما كاينش كيلومتر. والايسار المؤسسه الثانويه كيدرس فيها 1700 تلميذ وتلميذه، وتيدرس فيها 60 اطار. الثانويه هي قريبه 11. عرفتي شحال كيجي المؤسسه؟ كيجي تقريبا واحد 1800 1760 ما بين تلاميذ ومدرسين. بالنسبه للملعب البلدي كيبعد اقل من كيلومتر. الملعب البلدي اللي مشيتي في السير فاس ديال هذا 800 متر. والملعب البلدي كيشهد مقابلات وكيشهد حوايج، وحتى هو كيجمع الوليدات وكيجمع الشباب. هاد الوليدات وهاد الشباب اللي كيشموا كيمشي باش يدير الرياضه، كيشم الهواء ماشي نقي. بالنسبه للمدرسه الثانويه، المدرسه الاعداديه الابتدائيه، المدرسه الابتدائيه مدرسه الثلاثاء اولاد الابتدائيه، ولا مشينا في منور الحجوبي في السيرفاس ديال اللوزين واو نمشيو ديريكت، ماشي كيمشي بحال هكا ديريكت. الا مشينا من المدرسه
لوزين 900 متر، اقل من كيلومتر، اقل من كيلومتر ما بين المدرسه ولوزين. وللاشاره المدرسه كيدرس فيها 900 تلميذ. بالنسبه للمركز الصحي، حنا نجيو للمركز الصحي ودرك الملك كيبعد بكيلومتر. اما باقي المراكز الاخرى اللي فيها المرافق الحيويه، دار الطالب، دار الطالبه، البلديه، مقر البلديه، مقر القياده، جميع المراكز كتدور في الفلك ديال كيلومتر ونص. كيلومتر ونص هذا هو الفلك اللي كيدوروا فيه المرافق جميعا ديال بلديه الولاد. واذا هذا الشيء ما غيدورش. بالنسبه لحدود التاثير، حنا شفنا المرافق والادارات. بالنسبه لحدود التاثير، حدود التاثير درنا في الادنى انه ملي غنحطوا هذا الشيء قال لك اسيدي في حدود التاثير ملي غيتحرق هذيك الغبره، هذيك الدخان اللي غيخرج غيولي دخان اسود، وهذاك الدخان درنا حنا حدود التاثير 5 كيلومتر. درنا غادي يوصلوا 5 كيلومتر في التاثير. فين وصلنا الى حسب الساكنه غتضرر 44,000 ناس. ماشي غيضررنا بلديه الاولاد، غتضرر حدود ديال 44,000 نسمه. اذا حسب الاحصاء ديال 2014 في حدود التاثير 5 كيلومترات غنديروا بالاضافه لبلديه الاولاد التي تضم عدد سكانها 6057 نسمه. فمن الجهه الشرقيه ستتاثر جماعه المخيله التي تضم 12306، ومن الجهه الغربيه ستتاثر جماعه سيد الذهبي التي تضم 8703، ومن الجهه الشماليه ستتاثر جماعه الخزازره التي تضم 8582 نسمه. اما من الجهه الجنوبيه ستتاثر بشكل بالغ، وحنا ماشي كنقولوا بشكل بالغ، اسيدي الحلاف راه غادي تتضرر بشكل بالغ والتي تضم 8120 نسمه. هذا التعداد حسب احصاء 2014. تحرير المجال، المصنع اللي باغي يدير هاد الوقود وباغي يبدل الوقود ويحرر المجال ديالو، المجال ديال سيمات من اتجاه الاولاد غير محرر. اراضي فلاحيه ديال الناس في الحدود 0 متر في لالين ديال التماس معاهم. اراضي فلاحيه ديال الناس اتجاه ديال بلديه الاولاد ما كاينش شي ارض تما محرره على الوزين، شادين على الوزين. اذا هنا حدود التاثير ديال الفلاحي، اراضي فلاحيه في 0 متر محشومه. كيقول لك انا حرر المجال عليك بعدا على ديالك ويكون لي سباس عندك حر ديالك، هذيك الساعه اللي بغيتي تجرب جرب. قلنا تفصيل على الاراضي الفلاحيه في ملكيه المواطنين، اراضي فلاحيه في ملكيه المواطنين، راه ماشي في ملكيه سيمات. باقا اراضي فلاحيه تم في اللالين 0 في الليميت 0 على المجال الترابي ديال بلديه الاولاد باقا تما، وباقي مجال ديال الخواص ديال الناس ماشي ديالهم. النقطه السادسه هي بشريط اخضر، مصنع اسمنت الاطلس لم يفي بالتزامات دفتر التحملات باقامه حزام اخضر عازل يحد ولو بشكل بسيط من الدمار البيئي ونسبه الغبار الذي يتمركز بشكل مكثف بالمناطق السكنيه المجاوره للمنشاه. هذا بالاضافه الى انعدام فضاء غابوي. راه ما عندنا حتى غابه. واش كاينه شي غابه الاخوان في هذه المنطقه؟ لا شي بلاصه غابويه اللي غادي تحد من الدار. انت ديور لك في الكايتشارج ديالك ندير لك حزام اخضر غادي يحيط بالوزين 500 متر، نصف كيلومتر غادي يحيط بالوزين من كل هذا مديرينه في الوكاد ديالك. وانت دير حتى شجر، شوف اش الخربيق دير الشجر ديك الساعه ولا درتي الا بغيتي دير هذه التجربه ديرها. انت ما كاينش شي حاجه اللي غتحمي السكان. وسمحوا لي راه كاين الغطاء خاصهم يفهموا بان راه ما كاينش واحد الغطاء غابوي اللي غيمنعنا وغيصفي لنا الجو، ما كاينش. بالاضافه ان انعدام الفضاءات الخضراء، راه ما عندنا لا جرادي ما عندنا حتى شي حاجه. ما خاطر هذا الفضاء ديال صغيور ديال بلديه الاولاد راه ما كاين حتى فضاء اخضر في المنطقه.
بالنسبه لغياب سياسه الحوار، وانا هنا نجيكم. انا دخلت مع الاخوان كسيفتي كسميتو، مع الاخوان دائما حنا كجمعيه نزاله حاولنا ندير واحد الحوار مع هاد المنشاه الصناعيه نهار جات، وحاولنا نحسوها بان راه كاينين واحد الناس متضررين، وحاولنا ندخلوا معاها في شي شراكه ولا في شي. اذا كاين واحد التكبر واحد التعالي وما كايناش الجديه. هذا الشيء لامسناه، وسبق لنا اننا اعترضنا على مجموعه من الحوايج. ان الاستثمار مهما كبر شانه او صغر وفي اطار المواطنه الحقه يؤسس لسياسه الجوار مع المحيطين. اي استثمار كيف ما بغى يكون نوعه، المشكل فين كاين؟ ان هذا الاستثمار يحمل الجنسيه المغربيه. هذا الاستثمار عنده الجنسيه المغربيه، اللي كيسيروه مغاربه واللي كيستافدوا منه مغاربه، ومع الاسف كياخذوا واحد السياسه ديال الجوار اللي مناقضه مبدا المواطنه الحقه والوطنيه. واش هذه هي الوطنيه؟ دابا كتلقى فرنسا دايره استثمار، الناس اللي حاطين بها في واحد سياسه الجوار مثاليه، مخدمين الناس، فاتحين دايرين تعويضات، دايرين مجموعه من الامتيازات للساكنه ديال الجوار. هاد الناس مغاربه بحالنا بحالهم، والمغاربه كاملين، وها هما شوف كيفاش كيتعامل مع خوتهم المغاربه. وملي كتمشي لهولسين، وملي كتمشي لافارج، وملي كتمشي لمجموعه من المؤسسات الاقتصاديه الكبرى اللي كاينه وكتشتغل في المغرب، كتلقى الناس اللي حاطين بها هما اول ناس كيدافعوا على المؤسسه. علاش؟ لانها فاتحه ديورهم. علاش؟ لانهم مستافدين منها، من الاضرار، من التعويض، من الامتيازات، يديروا لهم حفلات، يديروا لهم مجموعه من كتولي انت كمواطن عادي كتدافع على هذا المشروع ديالك، تقدر تفدي بحياتك لانه مخدم لك وفاتح لك عائله وفاتح لك ديور وعايشين معاه في واحد السياسه اللي هي سياسه تنمويه. فين هي التنميه الاجتماعيه؟ انا ما شفت حتى حاجه. داروا شي طريق، داروا شي مؤسسه، بناو لينا شي مركب، هاد الناس ما داروش. جاو ضحكوا واحد المره على الكره باش 3 الملايين، جابوا لنا تراب داروا لنا في التيران. واش هذه هي السياسه؟ علاش؟ علاش؟ لان كانت ديك الساعه كتزامن مع وقفه احتجاجيه بغاو يديروها باش ما ينوضوش الدراري ديال الكره وينضموا الشباب مع بعضياتهم. جاو داروا لنا ديك اللعبه، وجاو در الرماد في العيون. إن أي سياسة جوار محيطين هذا ما لم تفعله شركة السمات، حيث عمدت إلى نهج سياسة الباب المسدود في اتجاه بلدية الأولاد واتجاه ساكنتها المتضررة، ذلك أنها منيت بالأضرار ماديا ومعنويا وبيئيا وصحيا دون استفادة الخزينة البلدية. حتى البلدية ما استفادتش، أو المساهمة في تنمية المجال الاجتماعي أو بتشغيل أبناء المنطقة، أبناء بلدية الأولاد. كتمشي كتقول لي لاكارت عندي فيها بلدية الأولاد ما كيشوفش فيك، عيب وعار. بلدية الأولاد يهود، دراري الشباب دابا راه واللي بغى يمشي يخرج معاه يمشي يخرج معاه. كاين امكنه او كار دابا هنا في بلديه الولاد الشباب كيعاطي وتيدور، وفي جميع البلاوات تبدا كيشوف الاستثمار قداش ناوي. واش بغيتوا تخرجوا من هذا الشباب؟ واحد الشباب حاقد، راه خرج حاقد على المجتمع وعلى الوطن ديالو، راه انا ادق ناقوس الخطر. شباب ثلاث الاولاد كيضيع، شباب ثلاث الاولاد في غياب الفضاءات لا الثقافيه ولا التربويه ولا الاجتماعيه ولا الاقتصاديه ولا فين نتحرك، وفي حضور البطاله الشباب يحتضر. بالنسبه للتاثير البيئي درنا حنا مجموعه من التوقعات. حنا ماشي في المستوى ولا اساسي ولا غنبداو نكذبوا على ريوسنا. حنا كنشوفوا اللي كيشوفوا الواقع، ما غندخلوا مع هاد الناس في مزايدات، ما غيدخلوا معنا في مزايدات. في اطار ان الحرق ديال النفايات المتكونه اساسا من الاطارات المطاطيه سينتج عنه تفاعلات كيماويه ومركبات غازيه سامه وادخنه سوداء ستقود المنطقه الى كارثه بيئيه لا تستثني لا هواء ولا تربه ولا ماء ولا غطاء حيوي ولا بيولوجي
ولا حيوانات ولا انسان ولا مياه جوفيه ما غادي تستثني حتى حاجه، كلشي غيتوشى. لان حرق الاطارات اللي غادي يكون التاثير ديالو المباشر غيتوشي جميع الحوايج. التاثير الصحي حنا اصلا الوضع ديال الصحه كارثي. غياب المرتكزات الاساسيه في المستشفيات الاستشفائيه والعلاجيه، الاطر الطبيه المؤهله، الوسائل والميكانيزمات الضروريه. واش حتى حنا ما عندنا لا سبيطارات، ما عندنا لا ادويه، لا ناس في اختصاص، لا حتى شي حاجه، ما عنديش شي حاجه كومبيتون باش انت غادي دير لي واحد التجربه تقدر انا عارف انني غنمشي نطبب ولا غتكون وحده. ما كاينش عندنا المرتكزات باش تعرض لي المواطنين لواحد التجربه فئران. مش هاد التجربه اللي بغات ديرها، حنا ماشي فئران، حنا مواطنين ورعايا صاحب الجلاله. باش تجيب لي حنا كنعيشوا واقع ديال الصحه، واقع متردد. واش حنا عندنا مركز صحي بالراكه فيها جوج الناس كيدقوا البرا، هذا هو اللي بغى يلقى لك مضاعفات ديال غادي امراض غادي تولي جديده اللي خاصها تعالج في الظرف ديالها. حنا واش عندنا الواقع؟ ما عندناش. الله غالب. وتعريض المواطن للتجربه بهذه الخطوره سيكون مكلف جدا، وسيؤدي بالضروره الى احتمال ظهور امراض جديده لم تعرفها المنطقه، وتفاقمها الى ظهور امراض القاتله، وارتفاع توقع التشوهات الخلقيه والاعاقات الجسديه. التشوهات الخلقيه، البيئه من اكثر ما كتلوث كتولي المراه دابا مثلا ساكنه النزالات، المراه حملات، والهواء اللي كتشمو هواء ديال هذاك الشيء العجب ملوث كي غيخرج الدم خارج الواقع، ما غيخرج مشوه اما خلقيا ولا عقليا ولا جسديا، وغنوليو في حوايج اخرى. المفسده ديال الضيقه والحساسيه. حنا نفوتوا الجانب الصحي، حنا غنجيو سيدي الجانب الاقتصادي. التاثير على الجانب الاقتصادي، بلديه الاولاد السمعه ديالها باش كتعيش. بلديه الاولاد لو تضرت السمعه ديالها على مستوى الجزارين وعلى مستوى الفلاحه وعلى مستوى تربيه المواشي. حنا ثلاث اولاد او نزار معروفه بواحد، معروفه بالسمعه ديالها، ولا تضرت السمعه ديالها تضرر كل شيء، سينهار الاقتصاد، غتنهار البلاد. يقوم الاقتصاد المحلي على النشاط الفلاحي وتربيه المواشي وبالرواج التجاري المرتبط بالمزروعات واللحوم الحمراء، وكل هذا مرتبط بالسمعه الجيده وجوده الانتاج، معروفين بالجوده وبالسمعه ديالهم. حدوث عمليه استخراج الطاقه الحراريه من خلال حرق النفايات سيسمم الاراضي الفرشاه المائيه، مما سينتج عنه تدهور انتاج الحبوب والقطاني، الزيوت واللحوم الحمراء. واش الصباح كنصبحوا تلقاو الناس داك الصباح ماشي كنبالغوش، ولكن راه الواقع كنصبحوا الصباح كنلقاو الغبره فوق الربيع، فوق الزرع، وكتجي البهيمه وكتاكلها. فين غادا البهيمه؟ غادا تذبح وغادا تكال. شكون اللي غيستهلك؟ المواطن طبعا. الدواجن كاين هنا، كاين ناس مربيه الدواجن، دايره استثمارات على الدواجن. اي حاجه كتحدث خرق التاثير ديال البيئه غاد الاستثمارات كاملين الناس غتفلس، ما غيبقاش عندهم استثمار. دايرين الاستثمار ديالهم في بلادهم ودايرين مدروسات وفلاحات. ناس دارت برا كانت مهاجره مشات واستثمرت في الفلاحه ولا النويرات وكتسقي ودايره البوير وهذا، وجيتي انت ضررتيه. علاش؟ باش انت تدخل لنا السي فلان الفلوس على حساب المواطن، وبالتالي سيتضرر داخل العاملين بهذا القطاع، وسيزيد من معدل الهشاشه ويوصلها الى مستويات مرتفعه. بالاضافه ان الرواج التجاري، الناس هنا عندهم الرواج التجاري مرتبط معاش مع الطريق. كتشوفوا المركب التجاري ساحه 20 غشت، ولا القهاوي ولا المحلات التجاريه كلهم كيتمعشوا مع الطريق الوطني. اذا الى كل اساءه بسمعه المجال البيئي
سيؤدي لمضاعفات وخيمة، وقد تجعل الزائر يفضل استعمال منفذ آخر والمنفذ طريق السهل. إلا قال لك أحيد عليا ما ندوش في البلاد الموسخة، من غيولي يبان له الدخان هو جاي كيقول لك حيد عليا نبدا نمشي مع لوطوروت حسن ما ندوز في البلاد الموسخة. ملي كيدوز ويشوف هذاك المشهد، والغريب في الأمر أن المشهد ديال الطريق الوطنية كيشوف فلوسي اللي داز من تما، كيشوف فلوسي. كي غتولي هاد البلاد غتبقى عندنا شي سمعة، غيبقى عندنا شي رواج تجاري، وحتى لا بغا يجي يشوي الشهيه ديالو ملي كيشوف هذاك الشيء ما تبقى عنده لا شهيه لا والو. المواطن ما غيبقاش يقد ياكل، يقول حيد عليا نمشي لبلاصه اخرى. ونزيدكم واحد القضيه، نهار غادي تجهز لوطوروت، باقي التاثيرات واخا هكا بشكل بسيط، ولكن نهار تجهز لوطوروت بالباحات الاستراحه وبالمرافق ديال الخدماتيه اللي غادي تولي في لوطوروت، وغيبقى واحد 50% ما غتبقى تدوز منها. دابا محد لوطوروت باقي ما فيهاش الخدمات، واقع الله كيستثمروا الناس في المحطات الوقود ومحطات المطاعم وفي الخدمات اللي يمكن تحدث. نهار داروا المحطات راهم جايين في الاستثمارات ديالهم، الناس حصلت على رخص بانهم يديروا استثمارات ومحطات على لوطوروت. نهار غادي يديروا في لوطوروتات الشوايات ويداروا الستاسيونات ويداروا المطاعم ويداروا المحلات التجاريه، فين راه مع السلامه. خاص يكون عندنا بعد. واش هاد الناس واش حنا نبيعوا البلاد اللي عمر ديالها مرافقها مساكنتها نبيعوها لمسيو الاقتصاد باش يربح لينا؟ تنظن خاص الدوله المغربيه والناس المسؤولين تدعو كل من عليه الغير في هذه البلاد، جمعيات، مجتمع المدني، مواطنين عاديين، مجالس منتخبه، سلطه محليه، كلهم كل واحد من الدور ديالو يدير الواجب ديالو ويقوم ويقول اللهم انا هذا منكر، ولا اللهم انا هذا منكر. حاجه وحده، هذه شهاده قدام الله سبحانه وتعالى، وراه غدا غيحاسبونا هذوك الاجيال اللي جايين. غدا ولادنا اش غنقولوا لهم؟ فين كنتي؟ تقول له ولدي راه كنتفرج من بعيد. لا، دير انت الواجب ديالك، ولا ما درت على الاقل من جانب الانساني ديالك ندير واحد البادره من عندي باش حتى لقيت غنقول له ولدي راه انا درت تعرض في البلديه وكتبته ووقعته بسميتي والو، والتاريخ هو كيشهد. ونتمناو هاد الغمه تنزاح على 3 ولاد بلا ما ندوز لكم بان هادشي كيتعارض مع التوجيهات الملكيه الساميه. واش اعلى سلطه في البلاد كتجري باش تنظم الكوب 22 التغيرات المناخيه، والمغرب قياده صاحب الجلاله وحكومته الرشيده يعطي مثال باننا غاديين في الطاقه النظيفه واستغلال الطاقه الطبيعيه، وهاد الناس باغيين يديروا عكس التناقضات وعكس التوجيهات الساميه. ما فهمتش. اذا حنا عاش الملك ورعايا صاحب الجلاله الله الوطن الملك. شكرا. دابا نفتحوا الباب للتدخلات.